بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. اليوم الحمد لله رب العالمين، السوق ديال عين جمعة والأعضاء أو الأعداء، طبعا البعض منهم يعني ماشي كلهم، كانوا في وجبة ديال الكفتة. المهم عرقوها كفتة، بصحتكم وراحتكم. d'abord مزيان تاكلوا الكفتة، راه شي باس ما كاين، راه مفيدة للجسم وتتعطي حتى المناعة وكتعطي حتى القابلية ديال أن الإنسان يبقى دائما تابع للجهة اللي كتخلص عليه الكفتة. طيب هذه وحدة. ثانيا واحد عمو تمايا كنسميوه حنا عمو، كان شخص ما عندنا معاه حتى مشكل، لكن عندنا معاه مشكل كمدبر للشأن العام في ديك البلاد. عندنا عليه ملاحظات مؤاخذات، وكنحاولوا نصرفوها من خلال الصفحة ديال عين جمعة او من خلال الموقع ديال الانتفاضة او من خلال واحد المجموعة ديال المواقع والجرائد، باش كنوصلوا الصوت ديال عين جمعة، ماشي ديالي انا ولاد خالد، كنوصلوا الصوت ديال عين جمعة للمسؤولين والمهتمين باش يجيو يشوفوا من الحالة ديال ديك البلاد، لا اقل ولا اكثر. من بين ما قال لهم عمو وفق واحد المجموعة ديال المصادر موثوقة هذا مازال في الميكا، قال لهم اسيدي عمر دريس باخلو ما يفرح بالغرفة الفلاحية، زعما كانه راه هو اللي نجح دريس باخلو، ودريس باخلو ما شفنا منه غير الخير، راجل طيب دغري خادوم معقول ضحوكي قشاشبي، داكشي اللي في قلبه على فمو وحاجته ماشي ديالو، الشيء اللي كنعرف انا على دريس باخلو. الحمد لله داير بخدمته ومقايم شغلو وبخير وعلى خير، وكيتعاون مع الفلاحة وكيتعامل مع الناس وكيأسس تعاونيات وكيدير جمعيات وعنده نشاط، السيد محرك السيد اللهم بارك داير مجهود داير خدمة في البلاد. حنا هاد عمو ما شفنا منه والو، شفنا منه غير القرنابي والهضره والشفاوي وبلا بلا، ويحرش لك اصحاب القزاز على الصفحة وعلينا وعليا وعلى خالد، وثالثه الاتافي كما تيقولوا، يمشيو يديروا دعوه بخالد المسعودي، يطلعوا ويهبطوا في المحاكم، زعما راه دايرين طايله. اش دار خالد المسعودي في ملك الله؟ قتل بو حماره والله العظيم. قال لك اسيدي تخريب الحديقة.